التحقيق جاري دابا في سيريه تامه، ما نقدرش نعطيك بزاف ديال لي ديتاي. في الحقيقه راه غتبان ديسي واحد 2 جوغ تقدر مؤامره ديال واحد المافيا اللي حاولوا يبجزونا. حنا علمنا بها الشرطه اللي هما كيمارسوا الواجب. شوف تي في بوين وان شاء الله ديسي واحد 2 جوغ غادي يبان الحقيقه كلها. دار فيديو مفبرك ديال الناس من بعد القضيه ديال بعد هاد الشوشره اللي نايضه دابا، راه كيحاولوا يتجسسوا فينا وداكشي. حنا التجأنا للشرطه اللي هما قايمين بالواجب دابا. راه ديجا اعتقلوا واحد وراه وصلوا للانتباه لي بيست ديالهم. ما نقدرش نعطي بزاف ديال لي ديتاي باش ما نشوش على العناء ديال الشرطه. هذاك الفيديو مفبرك، راه الفيديو الحقيقي غيظهر ان شاء الله، والحقيقه كلها غادي تظهر. هذوك مافيا كيتربصوا بالفنانه اللي كيكونوا هذه الخدمه ديالهم. من بعد كيطالبوا بمبالغ ماليه، يا تصاور مفبركه يا فيديوهات بحال هكا. مي الناس اللي راك عارفوا الاخلاق ديال سعيد وعارفين كيفاش داير، وماشي من داك النوع اللي غادي يخرج في فيديو بحال هكا. كاين بزاف ديال لي بيست اللي عطيت لي ديتاي غادي نشوش التحقيق ديال البوليس. حنا دابا باقينا التحقيق مع البوليس، باقي ما عندناش معلومات رسميه. اون فوا غتخرج راه نتوما الاول ان شاء الله غنعطيك المعلومات الرسميه. بينا غادي يكون ورا تيق في راسو ان داكشي المحتوى ديال الفيديو راه بعيد عن الحقيقه، وراه عنده اون طوغني دابا هاد لا سيمين ان شاء الله، وعنده الخدمه ديالو غادي يباشرها في انتظار. حنا عندنا الثقه في القضاء وعندنا الثقه في الشرطه اللي غتاخذ لنا الحق ديالنا. لا ما تصورش الفيديو في مدينه تطوان، وكان شي اتصالات شي ابتزازات من ديك المنطقه.